السلام عليكم ومرحبا بكم في قناه تفوق بامتياز. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديروا البارتيه الثانيه ديال لو شابيتر 2 ديال لو رومون لو ديرني جور دان كونداني. ديجا بديت معكم الشرح ديال هاد القصه هذه، درت لكم الفصل الاول والفصل التالي حطيت لكم الجزء الاول ديالو، وفي هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديروا الجزء الثاني. نتمنى انكم تفاعلوا مع لا فيديو، ما تنساوش تخليوا لي اقتراحات ديالكم بالخصوص ديال لي فيغور دو ستيل في لي كومونتير، ونبداو على بركه الله الجزء الثاني ديال لو شابيتر 2. كنا وقفنا في الجزء اللي خرجوا لو كونداني من الزنزانه ديالو وداوه للقاعه ديال المحاكمه. فاش بغى يدخل القاعه يعني جاه واحد الهوا سخون اللي قاس ليه الوجه ديالو، قال لك هذاك الهوا هو داك النفس ديال دوك الناس اللي كاينين متجمهرين في القاعه وكيتسناو النطق بالحكم. غنشوفوا دابا من بعد ما لو كونداني دخل للقاعه اشنو وقع لينا بالضبط. Il a eu à mon apparition une rumeur d'armes et de voix. يعني une fois بان لو كونداني في القاعه يعني بدا واحد الصوت ديال دوك اللي كاينين تما، يعني بداو كيجبدوا في الاسلحه ديالهم دوك الجنود، وحتى الصداع ديال الناس، يعني كلشي تخلط من دخل لو كونداني القاعه ديال المحاكمه. لي بونكيت سو ديبلاسير برويامون. لي بونكيت هما دوك الكراسي اللي كيجلسوا عليهم الحضور، يعني بداو يكحزوهم على بعضياتهم وبداو كيديروا واحد الصوت. لي كلوازون كراكير، يعني دوك لي كلوازون هما دوك الحواجز يعني اللي حابسين بها الناس ما يدوزوش للبلاصه فين غيجلس هذا لو كونداني ديالنا، يعني فتحوا الحواجز باش ان لو كونداني ديالنا يدوز. وحتى هاد الحواجز يعني ملي تحركوا من بعضياتهم بداو كيديروا واحد الصوت. Et pendant que je traverserai la longue salle entre deux masses de peuple muré de soldats, il me semblait que j'étais le centre auquel se rattachaient les fils qui faisaient mouvoir toutes ces faces béantes et penchées. لو كونداني اش بغى يقول لنا؟ قالك مني كنت انا دايز، يعني مني حلو ديك الصاله ولو كونداني غيدخل ليها، يعني مني بدا دايز في هذيك الصاله ودايز من واحد دو ماس دو بوبل، ماس هي الكتله، يعني هنايا بغى يقول لنا واحد جوج ديال الكتل ديال الناس اللي مدايرين بحال الحائط، يعني مستفين بحال واحد الحائط اللي هما لي سولدا. يعني داز لو كونداني من داك الممر اللي فيه جوج ديال المجموعات ديال دوك الحراس اللي واقفين. Il me semblait que j'étais le centre. قال لك يجيب لي يلا بحال انا هو داك المركز، وكان سو راتاشي لي فيل كي فوزي موفوار توت سي فاس بيونت اي بونشي، يعني هو داك المركز اللي كيجمع لينا دوك العقد، يعني عقده مع عقده مع عقده جامعهم واحد الخيط. يعني قال لك انا جاب لي يلا بحال انا هو داك الخيط اللي جامع هاد العقد هادو. En cet instant, je m'aperçus que j'étais sans faire. وفي هاد اللحظه هادي يعني لو كونداني اكتشف انهم مابقاوش دايرين ليه لي مينوط، مابقاوش دايرين ليه الاصفاد في ايديه. Mais je ne pus me rappeler où ni quand on me les avait ôtés. ولو كونداني ما عقلش حتى امتى ولا فين بالضبط يعني حيدوا ليه الاصفاد، يعني واش ملي كانوا غيدخلوه القاعه ولا حتى دخل القاعه عاد حيدوا ليه لي مينوط. المهم ما عقلش لو كونداني امتى حيدوا ليه لي مينوط. Alors il se fit un grand silence. قال لك صافي في هاد اللحظه هادي يعني كلشي ولا واحد الهدوء تام في القاعه. J'étais parvenue à ma place. مشيت جلست في المكان ديالي. Au moment où le tumulte cessa dans la foule. في نفس اللحظه يعني توقف هاد الضجيج هذا اللي كاين في القاعه اللي دايروا هاد الحشد ديال الناس اللي هما الحضور. Il cessa aussi dans mes idées. وحتى هاد الضجيج هذا يعني توقف حتى في لي زيدي ديالي، حتى في الافكار ديالي والتفكير ديالي. Je compris tout à coup clairement ce que je n'avais fait qu'entrevoir confusément jusqu'alors que le moment décisif était venu. يعني لو كونداني في هاد اللحظه ملي سقلوا الحضور وتا الافكار ديالو يعني ما بقات كتجي حتى شي فكره، يعني عاقل كونداني وفهم انه دابا وصلاتو لو مومون ديك اللحظه الحاسمه. اي كو جيتي لا وانا هنا بوغ اونطوندغ ما سونطونس، ودابا جيت لهاد القاعه باش نسمع العقوبه ديالي ولا نسمع الحكم عليا. L'explique qui pourra de la manière dont cette idée me vint, elle ne me causa pas de terreur. يعني الوقت اللي اكتشف لو كونداني انه جا باش يسمع الحكم اللي غيصدروا عليه، يعني هادشي هذا مني يحس به ما خلق عنده حتى شي احساس ديال تيرور، يعني ديال الرعب. لي فونيتر ايتي اوفيرت، يعني الشراجم كاملين اللي كاينين في القاعه كانوا مفتوحين. ليغ اي لو بروي دو لا فيل اريفي ليبرمون دو دور، يعني الهواء وحتى الصداع ديال المدينه يعني داخل بكل حريه لهاد القاعه، يعني كيتسمع الصداع ديال برا.
لا سال ايتي كلير، والقاعه ديال المحاكمه كانت مضويه، كوم بور اون نوس، بحال يعني بحال مزوقينها ومضوينها على قبل شي عرس. لي غي غايون دو سولي، ديك الاشعه المبتهجه ديال الشمس، tracer ça et là la figure lumineuse des croisés, tantôt allongée sur le plancher, tantôt développée sur les tables, tantôt brisée à l'angle des murs, et de ces losanges éclatant aux fenêtres, chaque rayon découpé dans l'air un grand prisme de poussière d'or. يعني لو كونداني مني برك كيهضر لينا على كيفاش مضويه القاعه وداكشي، لان هذيك الاشعه ديال الشمس يعني اللي كتفرح دخلات القاعه، مره يعني كتسني ديك الاشعه مره على طاوله، مره كتسني على الارض، مره كتسني على الحيط، المهم كل مره الشمس كتجي في واحد البلاصه في هذيك القاعه يعني، وكل شيء كان زوين يعني، ومره كتجي حتى في الجدران ديال القاعه. لي جوج او فون دو لا سال، لي جوج اللي هما القضاة يعني جالسين في القاعه، افي ليغ ساتيسفي، كيبان انهم زعما فرحين وراضين على داك الشيء، بروبابلمون دو لا جوا دافوار بيانتو فيني، قال لك واقيلا غيكونوا مرتاحين وكيبان عليهم انهم مرتاحين، حيت واقيلا صافي يعني فرحانين انهم قراب يكملوا هاد المحاكمه ديال. لو فيزاج دو بريزيدون يعني الوجه ديال الرئيس ديال المحكمه، دوسمون ايكليري باغ لو ريفلي دون فيتر، يعني منعكس عليه واحد الضوء ديال احدى النوافذ، avec quelque chose de calme et de bon، كيبان عليه انه يعني مكالمي وهادي. Et un jeune assesseur causait presque gaiement en chiffonnant son rabat avec une jolie dame en chapeau rose placée par faveur derrière lui. وهنا لو كونداني قال لينا انه كاين واحد اللي كيعاون دوك النيابه العامه اللي جالس كيتبادل يعني المرح مع واحد الفتاه، واحد الشابه اللي دايره واحد القبعه اللي اللون ديالها وردي، واللي زعما خلاها تجلس وراه. Les jurés seuls paraissaient blêmes et abattus، يعني دوك المحلفون القضائيون هما اللي بين على الوجه ديالهم الشحابه والتعب. مي سيتي ابارامون دو فاتيغ، ولكن حيت هادشي هذا من جاهم من العياء، دافوار فيي توت لا نوي، حيت بقاو فايقين الليل كامل. كالكوزان بايي يعني بعض منهم كيبدا يعني من هاد المحلفين كيبدا كيتاوب من العياء حيت ما ناعسينش. Rien dans leur contenance n'annonçait des hommes qui viennent de porter une sentence de mort، يعني حتى حاجه من الهيئه ديال هادو كاملين اللي برك كيوصف لنا فيهم ما جاو باش انهم يعنوا على شي عقوبه ديال الموت. يعني لو كونداني هنا ما شاكش ولا 1% انهم غادي يحكموا عليه بالموت، يعني كيقول ان هادشي هذا كامل كيبشر بالخير، ان الشمس مضويه القاعه وهما مبتسمين وكل شيء ناشط، يعني كيظن انهم ما يمكنش غادي يحكموا عليه بالاعدام. Et sur les figures de ces bons bourgeois, je ne devinais qu'une grande envie de dormir. قال لكم على الوجه ديال هاد البرجوازيين الطيبين يعني كتبان عندهم رغبه واحده، هي انهم صافي باغيين يمشيو ينعسوا، حيت الليل كامل هما يعني كيقروا اشنو غيكون المصير ديال البطل ديالنا. En face de moi يعني مقابل معايا une fenêtre était toute grande ouverte، واحد الشرجم، واحد النافذه اللي كانت يعني كبيره ومفتوحه. J'entendais rire sur le quai des marchands de fleurs، يعني سمع لو كونداني الضحك ديال دوك بائعات الورود اللي كيكونوا على الرصيف. Et au bord de la croisée, une jolie petite plante jaune toute pénétrée d'un rayon de soleil jouait avec le vent dans une fente de la pierre. يعني لو كونداني شاف حتى واحد النبته اللي هي صفراء توت بينيتري دان غايون دو سولي اللي ثانيه فيها ومالئها الاشعه ديال الشمس اللي كتلعب هاد النبته هذه اللي كتلعب مع الريح. Comment une idée sinistre aurait-elle pu poindre parmi tant de gracieuses sensations؟ قالك ما يمكنش شي فكره مخيفه غادي تجي وتخربق هاد الاحاسيس الزوينه اللي كيحس بهم لو كونداني وهاد الشيء الزوين كامل اللي داير بيه. Inondé d'air et de soleil, il me fut impossible de penser à autre chose qu'à la liberté. قالك بكثرة هاد الهواء النقي اللي كاين والشمس اللي مضوية مستحيل أنني نفكر في شي حاجة أخرى من غير الحرية. L'espérance va rayonner en moi comme le jour autour de moi، يعني الأمل كان كيشع من حولي. Et confiant أنا واثق، j'attendais ma sentence، وأنا كنتسنى في العقوبة ديالي الحكم عليا. Comme on entend la délivrance et la vie، بحال كنتسنى الحريه والحياه. Cependant في هاد اللحظه هادي
مون افوكا اريفا، المحامي ديالي وصل. او لاطوندي يعني كانوا كيتسناو فيه. il venait de déjeuner copieusement et de bon appétit، يعني هاد المحامي ديالو كونداني مشى حتى عرق مع راسو وكان واحد الغداء اللي هو فاخر بواحد الشهيه اللي هي مفتوحه. عاد جا القاعه ديال المحكمه. parvenu à sa place، مشى جلس في المكان ديالو. il se pencha vers moi avec un sourire، يعني وتحنا عندي بواحد الابتسامه وقال لي j'espère me dit-il، قال لي كنتمنى. n'est-ce pas، قال لي ياك. répondis-je léger et souriant aussi، يعني جاوبو لو كونداني قال لي ياك زعما ما غاديش تكون شي حاجه اللي هي خايبه. اش غيقول ليه هذا المحامي؟ Oui, reprit-il, je ne sais rien encore de leur déclaration. قال لي وليني انا راه باقي ما عارف حتى شي حاجه على الحكم اللي غادي يحكموا عليك به. mais ils auront sans doute écarté la préméditation، وليني قال لي غالبا راه صافي يعني غيحيدوا لك ديك سبق الاصرار والترصد اللي كان عندك. et alors ce ne sera que les travaux forcés à perpétuité، يعني المحامي قال لي شوف غير تهنى، يعني راه غيحيدوا لك داك سبق الاصرار والترصد وما غيحكموش عليك بالاعدام وغادي يحكموا عليك بلي طرافو فورسي، بالاعمال الشاقه المؤبده. غادي نوقفوا في هاد البارتي هادي، تسناو ان شاء الله الفيديو المجيد اللي غادي نكملوا فيه باش غيجاوبوا لو كونداني من بعد ما عرف ان المحامي يعني ولا باغي غير الاعمال الشاقه في بلاصه حكم الاعدام. نتمنى انكم تفاعلوا مع لا فيديو، ما تنساوش تخليو اقتراحات ديالكم في لي كومونتير. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه.